المدرسة قلت ليه؟ ما بعرف ما بعرف ما بعرف. لما بيطل السهر هو لما بيوعى القمر. نصيب؟ دق الجرس؟ دق الجرس. ما دقوا لك جرس هون؟ أنا أستاذ أسامة، يلا قوم. يلا سعد. يلا. ما بيطل، إيه؟ وينو؟ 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 الدرج. مع شو دقوا لنا الجرس جوا؟ ليه الهبل يعني؟ اوف، رحت لجيب له القلم انا. هبل هلا اسمه. شو دقوا جرس هون؟ عم يتهضمنوا؟ لما شو خلصنا اغاني هلا؟ هلا بعد هلا هلا فالمصاري هلا عم بسمع. كيف؟ كنا صرنا ب سمعنا شو اسمه؟ بزبط جاب رضا ولا عم شو خلينا نشتغل الاغاني. سمعنا يا ريتني انا ولا انت. okay هيدي خلص الكل. بس ما حدا غناها لانه ما بعرف حدا بيعرفها. انا ما بعرف. حط لي اللي بعدها. بالعكس، اعطيني بالعكس يا نسيم. وحتى حيطني العين لا يمكن. بالعكس، مشينا بالعكس. ترجوني قدام الناس وعيوني بتبكي بإحساس وتحس ان انا حولي. قعدوا قعدوا. بتعرفي هلا اعطيني نسخة من كلام لميديا العاصي. هلا بالعكس. لا مش في نسخة. في ورقة ضايعة من هون. من أيها؟ من ثلاثة ما هيك؟ بتصور طلعتها معي لفوق. بس ما نكون بحاجة لكل خلص اثنين بكفي. يلا. مين بيعرف هلا بالعكس؟ بتعرفي version بنت؟ رامي عايش وشو اسمه اللي ما وعبير نعمة. عبير نعمة، ايه بعرف. عبير نعمة. شو تقول استاذ خليفة الموضوع ده؟ بحسه صعب شوي. شو هو؟ هذا بالعكس. بالعكس. بتعرف style اي غنية هيدي؟ نصيب please تعطيني ورقة. Perhaps perhaps perhaps. هيدي مش style، هيدي هي perhaps بالعربي. مو style. بس اي غنية غنيتها انت؟ في اسبانيا؟ ايش دعوة؟ شو شو؟ ايش دعوة؟ زيت style النغمة. يعني متفاجئ الحين. بس ما بلشنا يعني. حاطنا كلها في الاغاني الغريبة. ما بتعمل play، ما بتاخذ ورقة؟ يعني استاذ خليل اجرب هذه؟ قلتي لي بتحبني وعطول مش رح تنسيني، شو صار تعامل فيني بالعكس بالعكس بالعكس. مش رح تنسيني. مش شو صار؟ مش رح. شو صار تعملي فيني؟ تعاملتيني بالعكس. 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 رامي سلطان تعال. هلا وغلا. يا حياتي. هلا والله. نبض حياتي. الله يستر. مالي اوقات. okay stop stop. شو الموضوع ده؟ يأسك الموضوع. هذا مرة بيطلع عالي بينزل تحت كثير. مستحيل. بطني كده تطلع برا هنا على البيت. ولا واحد صايب عم تقربوا انت مثل الزلاقط. عن جد اسمعنا صايبه. صدى ال note مش ال note يعني. برجع برجع. طراد. خلينا نشتغل شوي شوي.